السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. انا الحمد لله لاباس. اليوم جبت لكم واحد لاروسات اللي توالم مع شويه سخانه شويه شميسه، بدات تشرق عندنا شويه شميسه. دونك جبت لكم التيراميسو مي على الطريقه الايطاليه ولا الطريقه الاصليه، وما نطولش عليكم ندخلوا ديريكتومون نشوفوا مكونات تاع لاروسات. لاروسات هذه محتاجه 3 بيضات، 120 غرام تاع سكر من الاحسن السكر الاسمر ولا السكر رو، ماسكاربون، لافاني، القهوه، لي بيسكوي على كويير مع الكاكاو للتزيين. لهاد لاروسيت تحتاجي 3 بيضات تفرقي لهم. هنا ديروا روحكم غير شغل ما شفتوا والو. دونك تفرقي الابيض مع الاصفر، باسكو الاصفر نخلطوه وحده والابيض راح نديروه نطلعوه دونك بلون نيج، نطلعوه كشغل الثلج. دونك تفرقي الصفر تحطيه وحده والبياض تحطيه وحده، ومن بعد تاخدي الصفر وتخلطيه مع 120 غرام تاع السكر الاسمر. تقدري تحطي السكر الابيض، مي هذا اللي يزيد لك الجو انكرويابل. لو جو تاع هاد التيراميسو يوري لك ادمان. بون اللي راهي دايره ريجيم ولا اللي راه داير ريجيم غير ما يكملش لا روسيت، بس تذوقها مره سي بون تلصق لك في مخك. كي تخلط الصفر مع السكر من بعد تضربوا بس بالباتور. علاش؟ لخاطر لازم السكر يذوب، والسكر الاسمر الحبات تاعو شويه حبات كبار وصعيب باش يذوبوا. دونك انا درت لهم بالباتور مده تاع تقريبا هكا 10 دقائق. لو كان جا السكر الابيض يذوب ثم ويولي لك ثم الصفر مع البيض تم يبيض لك. مي انا مع السكر الاسمر طولت، ومن بعد زدت له لافاني باش يعطي لك الجو. بون هذا سي اختياري. ومن بعد زيدوا 250 غرام تاع لا ماسكاربون، تخلطوها ديريكتومون في الصفار مع البياض، تخلطوهم مليح. ومن بعد هنا السر كي تخلطوهم مليح ما تجوزوش ليطاب الثانيه، لازم هنا تدخلوهم في الفريجيدير. الدور تاع الفريغو هنايا يذوب لك كامل السكر. معناتها لو كان تشوفي الكاميرا ما تبينلكش مليح، مي كان تشوفي هنايا هكا المكون تاعي ما كانش ليس بزاف، خاطر السكر قعدوا فيه حبيبات ماشي دايبين. دخلته 30 دقيقه هكا في الفريجيدير ومن بعد خرجته. دونك في 30 هذيك الدقيقه خلي البيض تاعك اكوتي، من الاحسن تحطيه برا بلا ماشي محتاج تحطيه في الفريغو. ومن بعد كي يجوز 30 دقيقه تاع كي حطيتي الصفر تاعك في الفريغو تطلعي البياض تاعك. البياض تاعك كيفاش تعرف فيه باللي طلع لك مليح؟ هنا تشوفي كي نبدا نحرك الطبسي البياض يزلق، يعني ما يحكمش روحه. انتي ضربي البياض حتى يولي لك كيما الثلج ويولي لك لاصق في الطبسي. معناتها كي تطلعي الطبسي تاعك يولي البياض هذاك ما يبوجيلكش، يولي لك لاصق في الطبسي ما يتحركلكش. وراح تشوفي في الاخر كيفاش نبين لك لا تكنيك كيفاش تعرفي بليك البياض تاعك يعني يحكم لك مليح. واللي يديروها كامل لي بروفيسيونيل انهم يقلبوا الطبسي. اذا البياض تاعك ما طاحش بون سي ريسك اذا البياض تاعك ما طاحش معناتها البياض تاعك راكي طلعتيه مليح كيما راح نشوفوه تو سويت في لا فيديو. كيما قلبت الطبسي بون البياض تاعك ما بوجاش، باسكو كي ضربتي بزاف البياض هذاك حكم روحه وحكم حتى في لي باغوا تاع لا ريسيبيون. دونك انا كي جازو 30 دقيقه خرجت الصفر تاعي كما راكم تشوفوا راه ليس كاع السكر ذاب. تخلطيه مع البياض تاعك على 3 مرات. وكي تخلطي بالعقل. انا هنايا الفيديو راه مسرع فوا 2 دونك لي رابيد، لا فيتاس جلي اوغمونتي ان 2 فوا دونك سي بور سا يبان لك رابيد. مي نتي كي تبداي خلطيه بلا عقل باش البياض ما يطيحلكش، وتخلطيه اون فات تدخليه في الصفار حتى تكملي البياض تاعك. وهكذا يكون الخليط تاعك اوجد لك. يا لا روسيت تري رابيد وسهله. يعني حاجه اللي ما على بالش بها اسكو الماسكاربون كاينه في الجزائر جو نسي با. دو توت فاصون هنايا لا روسيت هذه معروفه بالبزاف، مي دابيتود نديرها يعني بطريقه اخرى. مي كي جربت هذه الطريقه الايطاليه يعني لا روسيت اوريجينال فرانشمون elle est très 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 bonne. ما نقدرش نوصف لكم الجو. وملي يعني كل ما نشوف شرقت شويه شمس نروح نطيبها با طون بي بور ريجيم، مي سي très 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 bon.
دونك هكذا كي تخلطوا الصفر تاع البيض تاعكم مليح داخل الصفر، يكون الخليط تاعنا واجد، ونجوزوا المرحله الاخيره. في المرحله الاخيره لازم تكون توجدي القهوه. انايا لازم نشم ريحه القهوه، معناتها القهوه تاعي ما ديريش كافي سولوبل. انا طلعت البريس تاع القهوه نورمال مي عقدتها، درتها بيان كورسي. ومن بعد تحكمي لي غاتو على كويير اللي تلقايهم بارتو، تشمخيهم في الكافي انت والكو تاعك. نحبهم كيكونوا شامخين بيان، ونحطهم في يعني في طبق تاع التقديم، خاطر هذه ما تديمولاش اون فيت، ما تقدريش تخرجيها من المول. دونك انايا حطيتها ديريكتومون في طبق التقديم. بيان سور هاد لا كونتيتي اللي طيبتها تاع تيراميسو ما دارتليش غير هذا، انا في الكاميرا درت لكم غير هذا، هي دارت لي ثاني دي دوطخ ريسيبيون. دونك تحطي هكذا وما تحطي الكريمه تاعك، وتزيدي كوشه واحده اخرى تاع البسكوي على كويير مشمخ بالقهوه، وتزيدي طبقه ثانيه تاع التيراميسو ولا تاع الخليط تاع الصفر والبياض البيض. وهكذا تكون لا ريسيت تاعك وجدت. دخليها في الفريغو. انا ديما كنحب نطيب باش ثاني جو كراك با لخاطر تشهيني وما نقدرش نصبر عليها، ديما نطيبها مع العشيه ونخليها ليله كامله في الفريغو، وغدوه من داك سمحوا لي وغدوه من داك اللي ناكلها. لي تري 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 بون، ما نقدرش نوصف لكم الكو تاعها ملي طيبتها لوليد خويا ولا شاك ما يقول لي تيراميسو تيراميسو تيراميسو. وهذا دير لك فتنه، او يعني انا الكاطو نطيبو بصح ما عنديش يعني ناكلو بقانون، مي هذا ندابزو عليه مغرف زياده ما ياكلهاش من حقي، ما نسمحش مال خاطر كي نطيب كاطو ولا حاجه ياكل حبه زايده 2 حبات زياده نورمال نغمض عيني. هذا والو مغرف زياده من حقي نقطع له يدو راني نقصر برك مي سي فغي سي تري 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 بون. وانا تاني شغل نحب نبيكي ونحب نقصر معاها، كنقول له نو نو حقي ما توشيش. دونك فوالا كي تاكلوها بهذا الكو فرانشمون سي تري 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 بون. كيما قلت لكم انا طيبته بطريقه اخرى، مي هاد الطريقه ما تستغنيش عنها، سورتو كي تبدلي السكر الابيض بالسكر الاسمر يعطيك كو اخر. وننصحكم في بعض لي غوسات اذا قدرتوا تبدلوا السكر الابيض بالسكر الاحمر سي اونكور ميور. وهكذا انا نقول لكم تهلاو في رواحكم. وصلنا لاخر الفيديو، في اخر لا ريسيت. نتلاقاو المره الجايه ان شاء الله. سلام.